Coucou les amis, j'espère راكم بخير. كيما راكم تشوفوا كوب كيلي بلونجونت، لا كوب كيلي بلونجونت مديغراديه غير لتحت كيما راكم تشوفوا، وتجي في الدوفون بلونجونت. هاد لا كليونت جاتني عندها شعرها لتحت فارغ، لي بوينت شعرها يطيح. دونك لا ميور كوب انا بالنسبه ليا اللي زعما تقدر تحكمها و او ميم طون زعما طيح عليها سي لا كيلي بلونجونت. في الامام ما نقدرش نقصصهم لها ولا نديغراديهم لها، ديجا عندها التحتاني فارغ وعندها الامامي شغل يطيح ويخلف. شوفوا كيما راكم تشوفوها شعرها ناشف بزاف بزاف بزاف. وننصحكم اللي شعورهم ناشفين احسن وامثل حل البروتين، باسكو فيه الزيوت يولي شعر رطب ومزيت، ما يبقاش ناشف كيما هكا ويطيح. دونك المره اللي فاتت درت لكم ديغرادي، اليوم ندير لكم كيلي. دوك هنايا اللي شافوا لا فيديو تاع لا ديغرادي راح تفهموا واش معنى لا كيلي وش هي لا ديفيرونس بيناتهم. كاينه ديفيرونس خفيفه برك، هذا ما كان يعني درجه التدريج ولا درجه تاع الشعر كيفاه نطلعوها ونقصوا، هذا هو الفرق. هذه هي دونك بالنسبه لي كوب، يعني كل ما تكون كاينه اوكازيون ندير لكم يعني لي كوب غير تحكموا المقص تولوا نتوما تفنوا تفهموا تحفظوا الراس تعرفوا واش معنى كاري بلونجونت ديغرادي ايفيلي، يعني هذا صوالح صاي كيسيون دو طون. واللي عندها اي سؤال ولا استفسار تخليه لي في التعليق، ولا اللي عندها يعني فريمون راهم يبعثوا لي الكوارث شراهم دايرين في شعورهم في ديارهم يا وروحوا للحفافات ما تخدموش روحاتكم، ابعثوا لي على صفحتي على انستغرام اللي هي cookie.beautysaz وراح نخلي الرابط تاعها في صندوق الوصف. دونك شوفوا توجور لا سيباراسيون تاع لي كوب نسيبارو على 4، لا سيباراسيون كلاسيك سيبارو هكا. ما كاش اللي تقول لي كي تولوا محترفات تولوا تبداو الشعره من الوسط من الامام وتقصوا بلا ما تحكموا بلي كراب. انا همي المبتدئات يعني هما اللي لازم يتعلموا. شوفوا سيبارو نورمال، ولازم يكون شعر مشمخ البنات باش ما يغبنكمش، جامي تقطعوا شعر هو ناشف. ها هي ليكم الطريقه. بسم الله. اول حاجه سمو كي تربطوا المقص، بسم الله. شوفوا نرفدو كون دابيتود القياس لو غيد، كيما نقولها انا لو غيد هو اللي يقيدينا، هو اللي يورينا كيفاه نقطعو. بسم الله نهبطوا الشعره لتحت. شوف توجور نوصيكم كي تقولكم لا كليونط هنا توجور زيدوا عليها 2 سنتيم، ما ديروش وين قالت لكم هي، باسكو الشعره كي تكون مكسله وماشي مكسله ماشي كيف كيف. ها هي ليكم شوفوا البنات، راني نحاول نصور لكم باي طريقه باش تستفادوا. شوف شتو تهبط على وين قالت لي ب2 سنتيم. شتو الشعره كي تكون مكسله ماشي مكسله او ميم طون باهي تحكم لها، هي قالت لك خلي قدمي تحكم لي. شوف شعرها شباب مي مالوريزمون ناشف، كونسيتها باه دير جلسه تاع بروتين علاج. دونك هاي ليكم اخذنا من قياس الوسطاني اللي قطعنا عليه نروحوا لليمين واليسار. هنا سمحوا لي ما انتبهتش بلاني مخبيه الكاميرا، نورمالمون راكم عارفين تا درت نفس القياس يعني قطعت شعر طول واحد. دروك نروح نسيباري ونبدا نخدم في لاكيلي تاعي. وكيلي كورت ولا كيلي طويله ولا مي قصيره مي طويله لو ميم برينسيپ نفس المبدا. هي كون جات قصيره على هكا اكثر تجي شابه اكثر، مي انا معليش احترمت يعني الزبونه الا ما نقطعولهاش باه تحكمه. شوف دروك شندير نروح نرفد من الوسط، دائما نبداو من الوسط هو اللي يقيدينا باه نروحوا اليمين واليسار. شوف ها شوف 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 شندير نهبط. انا نبغي نخدم لو بين هذا سبيسيال تاع التقطاع. شوف تهبطوا للتحت. شوف تسلكوا تعاودوا. هذه كون جات ديغرادي نطلعوا كيما المره اللي فاتت، بصح هذه اون كيلي نديغرادوها للتحت ماشي للفوق باش ما تجيناش متدرجه بزاف، غير لتحت. ها شوفوا وين نقطعوها. شوف ها راه القياس التحتاني هو اللي نقطعوا عليه. شوف شوف راني نديغرادي فيها للتحت، راني هبطت ما طلعتش. ها هادو راهم زياده. شوفوا نروح نرفد شويه من الوسط وشويه من الشعره اللي تحتها باش تقيديني، ونجبد للوسط ماشي للجهه اليسرى، نجبدها من هنا. ها هو القياس راه لتحت هو اللي راح نقطع عليه، ماشي نروح نجبده. ها شوفوا هكا الدرجات تتبدل،
يعني كي تجبدوا للوسط اللي عندكم مقابلكم، ماشي في لي كوتي، باش ما تجيكمش لاكوب عوجه. شوفوا ها راه القياس، باين. شوف، انا نبغي نشفر الشعر باش من بعد في لاكوب ما يجينيش الشعر مخطط خط واحد. نتوما خدموا نورمال عادي. شوفوا راني نجلب للوسط، مانيش ندي منه ولا منه. شوف، شوف، وللتحت ومشطو. عاودوا باسكو شعرها مدرج. الا تسلكوا بيان باه الشعر كامل وترفدوا الكيدي تاعكم وتشوفوا. الا بانت لكم كاش شعره زياده ولا ديفو، بانت لي شعره بلي راها زياده، نعاود نرفد ونسلك بيان ونهبط للتحت. راكم تشوفوا ها راهي ديك الشعر، شعرات ماشي شعره. دروك نروح نكمل لا سيباراسيون تاعي وانا طالعه بنفس الطريقه، وندرج غير لتحت، ما نطلعش الشعره للفوق. هذا هو الفرق بين لاكيلي ولا ديكراتي. شغل ديك الديغرادا للفوق وهذيك الديغرادا للتحت. شكرا على التعليقات، على الاعجاب، الطاقه الايجابيه. شوف اللي شافت لا فيديو تاع لا كوب ديغرادي، شوف ها راه القياس. وراكم طالعين سلون، يعني سلم دروج بشويه بشويه. شوف، شوف، نفس الشيء نكمل به حتى للفوق. دوك نوريكم في الامام كيف غادي نخدمها باه تولي لي بلونجونت. نفس الطريقه تاع القط تقطع. دونك شكرا على الدعاوي، على لي كومونتير. كاين بزاف صوالح نلقاهم يتعاودوا في لي كومونتير، راني دايره عليهم لي فيديو. بزاف امور كيما لا بودغ ديكولورونت اللي نخدم بها لي ماش، اللي قلت لكم نخدم بلون ستوديو بزاف. مورفوز يعني البودره الزرقاء، كان اللي تقول لك ما كاش مصداقيه. وحده البارح حطيت لي ماش، واش قالت لي لا امبوسيبل يخرجوا لها بلون كيما هكا بلا ما درتي لها غينساج، ولا بلا ما درتي لها مش عارف شتاهي. يعني دوك الا وحده ما تفهمش، ما عندي انا من فهمها. يعني انا امام ربي هو راه شايف باللي كون جيت ندير رينساج نقول لكم راني ندير رينساج كي مانيش ندير ما نكذبش. وحده قالت لي مستحيل الشعره تتاكليرسي لك في 40 دقيقه. يا اختي تتاكليرسي في نصف ساعه. وحده عندها فون ديكليرسيسمون كلير وماشي خاربه في شعرها، وعندك بودغ ديكولورون تطلع 8 9 درجات، يطلع لك في ظرف قياسي. عندك الماكسيموم 45 مينوت كي يكون شعرها صامت ساعه. دروك الا ماكمش حلاقات وماكمش محترفات وما عندكمش الخبره ولا ماكمش قاريات، يعني هذاك المشكل تاعكم. ونيش نحكي لكم فئه معينه، يعني هذوك اللي جو الانتقادات تاعهم السلبيه، ما كيش فاهمه ما كيش قاريه. يعني كي جيت انتقديني بانتقاد شباب، ولا وريلي حنت يديك انت واش تعرفي وريلي. انا على الاقل عندي رساله، راني حاله قناه يعني نوري فيها للمبتدئات اللي ما عندهمش ونفهم فيهم، يعني بكل مصداقيه وربي يشاهد. دونك هذه هي. نكملوا لا كوب كيلي تاعنا كيما راكم تشوفوا. والامور الاخرى اللي نلقاها في لي كومونتير يعني كامل راني هادره عليها في الفيديو تاوعي. بزاف صوالح هادره عليهم، ماشي خطره ماشي زوج ماشي ثلاثه ماشي ربعه. وبالنسبه للانستغرام يبعثوا لي بزاف وراني نجاوب بريسك 99% راني نجاوبهم. بصح انايا يحيروني، يعني علاش ماكمش محترفات. جامي خدمتو وحده صافي 2 جور بعثت لي اونبري، زعما قالت لي نجي عندك، قلت لها روحي با تسوسي شحال نخدموا لك، وحسبتوا لها بان بون بري. راحت زعما شاطره دارتو في دارها ما مزجاره، يعني ما نطيش نقول لكم دارت في شعرها دمرات وشعرها طويل. ومن بعد تبعت لي واش ندير لا بغيتي ربي، قلت لها اش ديري. بصح انايا غيرني شعر، علاه تروحوا تخربوا اونبري راهم حفافات في 20 30 عام ما يعرفوش يخدموه. ماشي الا انت في دارك حياتك كامله جامي قبطتي شعره ولونتيها، ماشي الا ديكولوريتيها. صعب بالبزاف. دونك هذه هي. حرزوا شعوركم، يعني شعر والله راه بالدراهم وما تلقاوهش. ماشي تروحوا تحرقوا شعوركم، سقسوا خسري دراهم، ما تروحيش تخسري شعرك وحدك في الدار. ولا نبدا نجاوب بها ونعاون بها، يعني على الراس والعين. هذه هي.
الكوارث الكوارث. وكاين اللي انت تفهمي فيهم، انا هذه عبالكم هذه اللي جهلتني، كو تبعث لك الالوان الفاتحه، لو بلون تري تري كلير، لو بلاتين منا، وهي عندها ان فون ديكليرسيسمون تاع ان شاتان كلير ان شاتان فونسي، شعرها غامق. راهم حاسبين باللي الالوان الفاتحه كي تحطوهم على شعورهم هكاك يخرجوا لكم برتقاليين. هذه راك تفهموها باللي الالوان دوك الفاتحه الشابين اللي تبغوهم، البلاتين البيج، كاع دوك الالوان الشابين فاتحين، كون ما تسحبوش الشعر لدرجه صافيه وديروهم ما يخرجوا لكمش. ماشي تروحوا تابليكوها ديريكت كي مراها على شعركم، ما كاش نتيجه شيرت، باسكو انا نعيا نفهم فيهم ومن بعد نسب روحي باللي الطفله هذه ما فاهمه والو، مش فاهمه كاع واش معنى فون ديكليرسيسمون، واش معنى السحب، واش معنى يعني دوك صافي نعيط لها نقعد معاها ساعتين ثلاثه وانا نشرح لها. يعني فهموني، كاين صوالح نقدر فريمون يعني نشرحهم ونفهمهم ونصلحهم ونعاود، بصح كاين صوالح للاسف الشديد ما نقدرش نهار كامل وانا نشرح ونعاود ونعاود ونعاود. يعني ماشي حفافه وما ما عندها ولا فكره على عالم التلوين، غير مكان تروحي تخربي في شعرك ولا شعر واحد اخرى. دونك هاي ليكم لاكيلي، يعني والله اني نحكي من باب والله ننصح فيكم، ماشي زعما تاع زعما كاين اللي تقول لك لا ما نروحش الحفافه ونخلص نخسر دراهم، ولا لا تخسري في شعرك في الدار. يعني تعيي وتعرفي روحك بلي درتي ديكا كو غير رحتي للحفافه وما حرقتيش شعرك. شوفوا تكون في كولور معليش، بصح تكون في ديكولوراسيون صعب الحال. شوفوا لاكيليكم، شوفوا بلي نجيب للوسط. شوف شفتوا وحده شعرها تحت فارغ، لي بوينت فارغين. شوف ونفس البرينسيپ لاكيلي طويله القصيره، لو ميم برينسيپ. شوف شوف كاع الزياده تسلكوا سلكوا عاودوا عاودوا حتى يولي لكم قياس واحد. دونك جيسبر تكون عجبتكم. شوفوا ديجا هاي كيلي، وتقدروا تهبطوها ديغرادوها اكثر لتحت، ما تطلعوش بزاف، تقدروا اكثر مني، بصح انا غير كي راها مشمخه راها مكوره كيما هكا، كي تمشط كاع تهبط لتحت تولي ديغرادي غير لتحت. ضربوك شوفوا شا غادي ندير باه نديرها بلونجونط في لي دو كوتي، في نفس الكوتي بنفس الطريقه. شوفوا شا درت، حكمت الشعره الاماميه وغادي نجيبها للوراء كيما نقص كاري بلونجونط. شوفوا شا غادي ندير، ونسحبها مع اقص الشعره كاع الاولى اللي قصصتها كاع التحتانيه. شوفوا جا غادي ندير، شوف نجيبها معاها نرجعها معاها ونقصصها معاها للرول. شوف نقصصها مع هذيك التحتانيه كاع. شوف هنا كي راه مكور واش يبان لكم. شوف للاسف ما انتبهت بلي دراعي ما ديغراديتها ما والو، حكمتها رجعتها للوراء وقصصتها مع الشعره التحتانيه كامل، اطول شعره، الشعره كامل طويله. شوفوا راني نعاود نزيد نجبد للوراء. شوف ها كامل نجبدها لها مع الكتف للوراء، ها ونقصص على حساب القصيره الرولانيه باه تجيها بلونجونط في الامام، ما تجيهاش قصيره، باسكو ديجا عندها الفراغ في الامام ونزيد نديغراديها لها نكملها لها كيلي تجيها قصيره. دونك جيسبر تكون عجبتكم لا فيديو. ها لا كوب كيلي بلونجونط خرجت ما شاء الله، وشعرها ولا فيه لو فوليوم كومام. ها هو ليكم بصحتها، شنقولكم تهلاو لي في روحكم، الى لو سون بروشين ان شاء الله، وصحه فطوركم.